عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب ليث بني طالب مظهر العجائب والغرائب خليفة رسول الله أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه رضي الله تعالى عنه وعلى ولدين السعيدين سبط الإمام أبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء العالمين البطول سيدتنا فاطمة بنت سيد الرسول صلى الله عليه وسلم رضي الله تعالى عنها.